راك حاب تتلاقى مع الزوجة في الجنة؟ ان شاء الله، ان شاء الله، parce que ما يقول لك واقيلا ما تولي هي شابه اكثر واكثر، وقيلا زيد تبدل تولي شابه بزياده. يا donc هي في الحق ماهيش عجبتني، بصح بالك يتبدل ال look تاعها ولا. في الجنه، في الجنه. ان شاء الله، ان شاء الله. يعني متمني تتلاقى بها بصح ب look جديد. ان شاء الله، وتحب شوية القباحه تاعها، خاطش قبيحه. في الجنة لازم كاع يكونوا عاقلين. ان شاء الله، ان شاء الله يا اخو. يعني راك حاب تتلاقى بها؟ ان شاء الله، باذن الله يا اخو، ان شاء الله. malgré تقبح شوية. ماشي قباحه، ماشي قباحه قباحه، ماشي تشعون شوية هذا ما. les couples هذو ماذا بيه تلقى مع راجل في الجنه، غير إذا كان داير ديقات مع الدنيا، هذيك حاجة اخرى هذه. يعني راك عايش معاها في الدنيا وماذا بك تزيد تعيش معاها في الجنه. c'est normal، تبدل دي هنا ما تسلكش، زيد ترهن عليك ما تجيش، ما تجيش، ممكن معها حتى وني يفرجها ربي. Bien sûr، ماذا بيا نتلاقى مع مرتي في الجنة، وهم يقولوا تكون عندها الزين تاع مريم، malgré كرهت مني، mais ان شاء الله.